متلازمة احتكاك لوح الكتف. متلازمة احتكاك لوح الكتف وتعرف أيضا فرقات المفصل الكتفي الصدري. ينزلق لوح الكتف على جدار الصدر مع الغالبية العظمى من حركات الكتف. عندما لا ينزلق لوح الكتف على القفص الصدري بسلاسة بسبب بعض المشاكل البنيوية، قد يحدث احتكاك مؤلم تحت وعلى طول الحافة الداخلية للوح الكتف. ومع تكرار الحركة يلتهب الجراب الذليل تحت لوح الكتف بسبب الاحتكاك المستمر. الأسباب: يمكن أن يكون ناتجاً عن التهاب الجراب الذليل تحت لوح الكتف إما بدئياً أو ثانوياً بعد رض أو فرط استخدام بسبب الرياضة أو العمل. تطور غير طبيعي في شكل لوح الكتف كما في الحالة التي تكون فيها الزاوية العلوية الأنسية معقوفة كالخطاف. أو بسبب مشاكل في عظم لوح الكتف وعظام جدار الصدر ككسر قديم لم يندمل بشكل صحيح. أورام الأنسجة الرخوة أو أورام العظام مثل العرن العظمي الغضروفي. الأعراض الأكثر شيوعاً لهذا الاضطراب هي الألم المرتبط بحركة الذراع للأعلى وما يصاحبها من أصوات الطقطقة أو الطحن التي تميز هذه المتلازمة. قد يعاني بعض المرضى من فرقعة وطقطقة في الكتف فقط دون أي ألم مصاحب. الإيلام واليبوسة. التشخيص: عادة ما يكون التشخيص واضحاً بشكل كبير بناءً على الأعراض والقصة المرضية. سيحرك الطبيب ذراعك لفحص مجال الحركة وتقييم الألم وسماع أي طقطقة أو فرقعة. سيطلب الطبيب أيضاً إجراء أشعة سينية للكشف عن مشاكل محتملة في العظام. إذا لزم الأمر قد يوصي بإجراء طبقي محوري أو رنين مغناطيسي أو فحص بالإيكو لتقييم أوسع للعظام والأنسجة الرخوة. العلاج: بالنسبة لمعظم المرضى سيبدأ الطبيب بالعلاج المحافظ، يتضمن ذلك إراحة الذراع في الجهة المصابة بوشاح معلق، تعديل النشاطات التي قد تكون ساهمت في حدوث المشكلة. قد يصرف لك المسكنات ومضادات الالتهاب اللاستيرويدية NSAIDs لتخفيف الألم والالتهاب. يمكن أن يساعد العلاج الطبيعي في إعادة توازن لحركات الكتف وتقوية المجموعات العضلية الرئيسية. إذا استمرت المشكلة قد يوصى باستخدام حقن الكورتيزون الموضعي. قد يكون التدخل الجراحي ضرورياً إذا فشل العلاج المحافظ في تخفيف الألم، أو إذا كانت المشكلة ناتجة عن تشوه في العظام أو بسبب الأورام. الهدف من الجراحة هو إزالة الجراب الكتفي الصدري الذليل الملتهب، وفي كثير من الأحيان إزالة عظم من القسم العلوي للوح الكتف. يسمى هذا الإجراء استئصال الجراب الذليل بالمنظار واستئصال الجزئي للزاوية العلوية الأنسية للوح الكتف. إعادة التأهيل: بعد الجراحة سيتم تثبيت ذراعك بوشاح لمدة تصل إلى 4 أسابيع للسماح للكتف بالشفاء. بعد 4 أسابيع تقريبا ستبدأ بتمارين تحسين مجال الحركة. عادة ما يتم البدء بتمارين التقوية والتمارين تحت المقاومة بعد حوالي 3 أشهر. يحدث الشفاء التام في غضون 4 أشهر بعد الجراحة عند أغلب المرضى.